السلام عليكم أزو الفلاون، معكم فابوس. إذا راكم تفرجوا في هذا الفيديو راكم بيان سور جوزتوا التسياف ونجحتوا فيه، جوزتوا لونتروتيان كامبوس فرانس ونجحتوا فيه، ومام خيرتوا جامعة وقبلتكم. دونك بقات لكم ايطاب واحدة وبيان خطوة واحدة باش تكونوا هنايا في لا فرانس، اللي هو لو دوسيي فيزا ديتود او ملف تأشيرة الفيزا للدراسة في فرنسا. الوغ في هذا الفيديو راح نحاول باختصار لكن نعطيكم لي ديتاي كامل من A jusqu'à Z concernant لو دوسيي فيزا ديتود. انا معايا الملف الاصلي تاعي اللي من خلاله هو راح نشرح لكم انا كيفاه درت ملف الفيزا الدراسة في فرنسا. الوغ خلينا نبدو على بركة الله. الوغ concernant لو دوسيي دو فيزا، اول حاجه عندنا الموقع الرسمي لو سيت اوفيسيال فيزا فرانس، اللي من خلاله اول حاجه راح تحكموا ان رونديفو. بهذاك لو رونديفو عندكم ان فورمولار راح تعمروا لو فورمولار ساهل، راح نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. بعد ما تعمروا هذاك لو فورمولار راح تحكموا ان رونديفو. لو رونديفو راح يكون كلكو سوا في اف اس جلوبال جماعه الجي والوسط، راح يكون تي ال اس كونتاكت عنابه لجماعه الشرق، وتي ال اس كونتاكت أورون وهران لجماعة الغرب. بعد ما تحكم هذاك لو رونديفو راح تخلص 365050 في القرض الشعبي الجزائري، وبيان إذا عندك كارت بانكار تخلص اون لين. باش تخلص هذه الورقة تاع 365000 يعني باش تحكم لو رونديفو تاعك، لازم تدي معاك فوتوكوبي تاع لو باسبور تاعك بيان سور، لو فورمولار وان ريسيبيسي اللي مكتوب فيه 365000 باش تخلص هذا لو بابي تقرديه معاك باسكو راح تبوزيه في لو دوسيي تاع لو فيزا. شوف، اول حاجه بالنسبه للو دوسيي هو منقسم. عندكم لو كوتي تاع لي زيتود تاعكم، لو كوتي تاع وين راح تسكنوا ليبرجمون، والكوتي تاع لو فينانسمون اللي هي الدراهم. سي بور سا انا ننصحكم كيما درت الملف تاعكم تحولوا شاك فت كاتيجوري ديروا لها ان دوسيي، وبيان ديروا هكذا تحطوا الملف تاعكم في الوان مختلفه باش النهار اللي تروحوا تبوزوا لو دوسيي تاعكم ما يتخلطوش لكم لي بابيي تاعكم. اوكي، كونسيرنون لي بابيي تاع لي زيتود اللي يطلبوهم عليكم في لو دوسيي تاع لو فيزا، وشنو هما؟ عندكم لاكور بريالابل دانسكريبسيون الجامعه اللي قبلتكم في لو سيت تاع كامبوس فرانس، وبيان في لا باستال ولا حتى في لو ميل تاعكم. نورمالمون راكم تحصلتوا على هذا لو بابي بريالابل دانسكريبسيون وبيان بري انسكريبسيون، هذا تمبريميوه معكم راح تبوزيوه في لو دوسيي. وثانيك لو بابي كيتونس دو بايمون تاع كامبوس فرانس اللي نتوما دفعتوا فيه هذيك 9000 دينار ولا 10000 دينار تاع لي فري تاع دوسيي كامبوس فرانس، ميم هذه تمبريميوها معكم. هذه بالنسبه لي زيتود، وديروا معكم اكوتي كوبي تاع لو ديبلوم تاع لو باك ولا لي بابي تاع لونيفرسيتي، مي جينيرالمون ما يطلبوهمش. مي انا شفت في تي ال اس كونتاكت تاع عنابه باللي طالبينهم، مي جينيرالمون ما يطلبوهمش. الوغ بالنسبه للدراهم راكم تعرفوا لازم يكون عندكم في لو كونت بانكار تاعكم 7500، معناه لو بوردورو اللي فيه هذيك لاصوم لازم تديوه معاكم. في حال ما عندكم ان غارون، معناها واحد من لا فامي تاعكم ولا من معرفه تاعكم اللي هو راح يكون مسؤول باه يخلص الدراهم تاع لي زيتود تاعك ولا المصاريف تاعك لما تجي هنايا باش تقرا في لا فرانس، كل سوا لي فري تاع لي زيتود ولا السكن ولا هذاك اسمه ان غارون. هذاك لو غارون تاعك لازم يدير لك اون اتيستاسيون دو بريز اون شارج اللي تتغاليزا في البلديه، ومعها يكونوا لو بابيي شحال يخلصوا في الدراهم وشحال عنده في لو كونت بانكار تاعو. Et bien sûr, avec cette attestation de prise en charge, لازم يدير لكم une attestation d'honneur وكثانيك واحد لا لتر اكسبليكاتيف اللي فيها لو لين دو بارونتي، معناها هذا الشخص واش راه يكون منك، سواء باباك ولا يماك ولا واحد من العائله تاعك. هذا بالنسبه لو غارون، لكن ماهوش ضروري. اذا عندك 7500 مش لازم دير ان غارون، مي اذا كاين راهي بزياده ومليحه وتقوي لك لو دوسيي تاعك. بالنسبه للسكن، بالنسبه للهيبرجمون عندكم ثلاث اختيارات او ثلاث احتمالات. الاول يكون عندكم اون اتيستاسيون ديبرجمون، معناها كاين واحد في لا فرانس اللي لازم السكن تاعو ما يكونش بعيد اكثر من 50 كيلومتر على وين راح تقرا، هذاك راح يبرجيك عنده، يعني راح يحكمك او موان 3 شهور ما بين انت تجي هنايا وتلقى وين تسكن.
اذا درت هذا الاختيار لازم يكون دايرلك اون اتيستاسيون ديبيرجمون يعمرها لك، ومعاها يكون le bail de location و dernière facture d'électricité ولا تاع الغاز ولا تاع الماء، وثانيك يكون لا كارت ايدونتيتي تاعو. معناها الانسان اللي راح يبرجيك هنايا لازم لي بابيي تاعو السكن تاعو هو والهويه تاعو هو. هذه لوجيك. الاحتمال الثاني دير اون ريزيرفاسيون دوتيل. كونسيرنون لا ريزيرفاسيون دوتيل لازم ديروا بالكم باسكو جينيرالمون الناس راهي تدير فيها في لي اجونس دو فواياج، وهذوك لي اجونس دو فواياج مابا يقول لك راهي ساهله 300,000 3000 دينار. مي لو بروبليم سي كو راهي تانولا اوتوماتيكمون ابري 48 اور. معناها لازم تكونفيرميو باللي هذيك لا ريزيرفاسيون راهي كونفيرمي وما تانولاش، باسكو جينيرالمون لا بلوبار لي تانولا ليهم ولا يديروا لهم ان ريفو في لو دوسيي تاعهم موتيف 4 جينيرالمون اللي هو تاع ليبرجمون، باسكو كي فيريفيو يلقوا ما كانش ان ريزيرفاسيون دوتيل. والاحتمال الثالث اللي هو باش تحكموا اون شامبر في لا سيتي يونيفرسيتير اللي هي عن طريق لو كروس اللي هو لو سونتر ريجيونال دي زوفر يونيفرسيتير اللي تكون عن طريق لو سيت miservice.etudiant.gouv.fr. هذا الموقع اللي هو اهم موقع لاي طالب باش يجي يقرا هنا في فرنسا. ان شاء الله لا فيديو الجاي راح نشرح لكم هذا لو سيت وش هي الميزات تاعو واش تقدروا تستفادوا من هذا لو سيت. دونك باختصار لو دوسيي دو فيزا ديتود تاعكم راح يكون عندكم لو فورمولير تاع فيزا فرنسا. دونك باختصار لو دوسيي تاع فيزا ديتود يكون عندكم لو فورمولير اللي عمرتوه في لو سيت تاع فيزا فرنسا، البابيي اللي خلصتو لي 3650، يكون عندكم كوبي تاع لو باسبور تاعكم لي 5 بروميير باج، وثاني اذا خرجتوا درتوا يعني خرجتوا البلدان الاخرى ديروا لي كوبي تاع لي فيزا هذوك. ولازم لو باسبور تاعكم يكون مفاليدي او موا صالح لمده 8 اشهر 8 موا. يعني لي فوتو ديدونتيتي يكونوا او نورم دو فوتو، يعني يكونوا الخلفيه تاعهم بيضاء. ونورمال في لو سيت اوفيسيال يعطوكم كيفاش تكون هاد لي فوتو، يعني تكون دي فوتو جدد ماهمش قدم جينيرالمون ومطبقين المعايير الاي او اس ولا ما باليش شنو. مي في لو سيت اوفيسيال تلقوا كيفاش لي فوتو تاعكم يكونوا. Concernant les études تاعكم البابي تاع بري-انسكريبسيون والكيتونس تاع لو كامبوس فرانس ولي ديبلوم تاعكم الباك وطلع مع لي كوبي تاعهم. وثانيك بالنسبه للدراهم راح يكون عندكم في لو كونت تاعكم 7500، واذا عندكم ان غارون لازم يزيد لكم اتيستاسيون دو بريز ان شارج و ان لتر اكسبليكاتيف لي ليان دو بارونتي معكم. بالنسبه لليبرجمون سكن تاعكم عندكم 3 احتمالات: ريزيرفاسيون دوتيل تحكموا اون شامبر في لا سيتي يونيفرسيتير، او بيان واحد في لا فرنسا يدير لكم اون اتيستاسيون ديبرجمون. النهار اللي تروحوا باش تبوزوا لو دوسيي تاعكم هذاك لازم تروحوا قبل الوقت، قبل نص ساعه ولا ساعه، باسكو راح الغاش يكون كبير بزاف بزاف. دونك باش تكونوا محترمين الوقت تاعكم محترمين الوقت تاعكم. وبعد ما تبوزوا لو دوسيي تاعكم راح يعطوكم ان بابيي هكذا، انا درتو في الفي اف اس جلوبال في الجير. بعد ما تبوزوا لو دوسيي تاعكم هذا راح يعطيكم ان بابيي هكذا باللي نتوما راح تخلصوا 650 اخرى تاع لو دوسيي تاعكم. وهذا لو بابيي تستحفظوا عليه باسكو النهار اللي تخرج الريزولتا راح تمشوا تدفعوا هذا لو بابيي باش يعطوكم ان انفلوب. هذا الانفلوب راح يكون فيه الباسبور تاعكم، وهذا الانفلوب اذا ما كانش فيها اي رقم معناها اذا فتحتوه باذن الله راح تلقوا له فيزا في الباسبور تاعكم، ومعناها راهي فرنسا تستنى فيكم. لكن اذا لا قدر الله ما جاكمش الفيزا تقدروا ديروا نوتر دوموند، لكن النقاط الاساسيه اللي قلت لكم عليها هي اللي لازم تلتزموا بها باش يكون لو دوسي تاعكم كومبلي وكامل فيه كامل لي بابيي، وباذن الله تجيكم لو فيزا. اذا عجبكم لا فيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو متعلق بالدراسه في فرنسا والا بالثقافه والتعليم. واذا عندكم اسئله ثانيه ما تنسوش تسالوها في صندوق التعليقات. كان معكم فوبس، وان شاء الله كامل تجيبوها، وان شاء الله كامل ربي يحقق لكم يعني امنياتكم، وكل انسان يعطيه الله على قد نيته. سلام.